اخ يا نمس، رحت وتركتني يا صاحبي. وحد الله تنكيه، وحد الله، كلياتنا على الطريق. شو بنا؟ يا جماعة طولوا بالكم، طولوا بالكم، ترحموا عليه، ترحموا عليه يا جماعة. لك شو بنا، شو بنا؟ قولوا له الفاتحة، قولوا له الفاتحة. وحد الله يا ابو، وحد الله. لا اله الا الله. الله يسامحك دنيا اخرى يا نمس. لا حول ولا قوة إلا بالله. أبو الحكم الله يرضى عليك. ما قدرت تساعده والله، ما قدرت تساعده. بتقول لهم يحضروا القبر. روق أخي روق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. طول بالك، طول بالك، الله يرضى عليك. والله ما قدرت تساعده يا حبيبي. استعجل الله. تعال تعال يا كريم، تعال. بتقول لعبد المغسل، بتقول له يحضر الكفن، الله يرضى عليك. أوام. تؤمر عكيد. الله معك، مع السلامة. صلي على محمد يا رجل، صلي على محمد، الله يرضى عليك. السلام عليكم. والله ماني مصدق حالي. ايش في؟ وين النمس؟ والله ماني مصدق. وينه؟ النمس عطاك عمره. شو؟ ايه والله النمس مات؟ الله يرحمه. رحمة الله عليك يا نمس. والله ما قدرت اساعده يا بدر، والله. الله يساعده ويساعده. عايد؟ أنا والله كان إلي معه مصاري، أنا مش على المصاري بس والله يعني في ورثة له. يخرب بيتك من حالك، استنى ندفنه بعدين أنا بسد عنه. شو بك؟ لك ما بدي، أنا بس عم بسأل، أنا والله رحم عليه. الله يرحمه. قوة إلا بالله، والله راح خطف وحياة الله.